الشعب يريد إخراج الجيش، الشعب يريد إخراج الجيش. نحن حرائر الكسوة منطالب إخراج الجيش من الكسوة، برجالنا كلياتها معتقلة، النسوان عم تروح تجيب أغراضها. يا عالم، يا ناس، يا أهل الدول العربية، انتوا عم تسعوا بقتلنا، انتوا عم تسعوا بموتنا، انتوا عم تسعوا بتدمير بناتنا، عم يروحوا على المدارس. بالشوارع ما في غير جيش، بالشوارع ما في غير أمن، بالشوارع ما في. يا ناس النجدة، يا ناس النجدة، الشعب يريد إعدام الرئيس، الشعب يريد إعدام الرئيس، الشعب يريد إعدام الرئيس، الشعب يريد إعدام.